واش la famille، ها هي الزوجة ديالي، ها هو نبيل. غادي ندي مراتي تاكل الشفنج والبيصاره. واحد السيد ما غاديش يعرفوه الجالية المغربيه، غتشكروني على هذا الفيديو. تدوز واحد الطوموبيل ديزا من اللور، لان في هاد الوقيته كيكونوا في السكيريه les boîtes يلاه بداو كيسدوا، بغينا نتجنبوا حوادث السير. المهم، واحد السيد كيدير واحد الاكلة طرف الشيش كلا صاحبي، واحد البيصاره راه ما يمكنش، واحد الشفنج مع داك اتاي با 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 با. بقاو معنا، ما عندناش الزهر. مشيت انا والمراة لقيناه ساد. غادي انا وكنتفكر كاس ديال اتاي وجباني ديال البيصاره، تلقيت الكراج ساد، لا انا لا الزوجة ديالي. دابا فين غنمشيو؟ دابا غنديها لإنزكان. هي بغات تاكل البيصاره ضروري، المرا عندي كتوحم وانا خاصني نوفر ليها هادشي اللي كتوحم عليه. يلا الانزكان، démarrer الطوموبيل. راك سديتي. يلا حلي الطوموبيل، غالي يا خويا، الحديد الحديد. لا، اوتوماتيك ما كديرش الصداع. انا علاش جبتها اوتوماتيك؟ على ود الجيران، ساكنين معنا البوليس، كنبغيش ندير الازعاج. هادي راه 6 ديال الصباح وغادي نقلب على مول البيصاره في نصاصة الليل نوكلو لمراتي اللي طالعه كتكذب عليكم. ها انتم كتشوفوها وانا غادي معاها دابا. باش من اناقة ولا جمال عندي في هادشي؟ هاد الوقيته هادي خاصني نعس وجالس كندور انا اكادير باش نقلب ليها على البيصاره. قولي الله يرحم بها الوالدين. ورا مرتك انا. وداك مول البيصاره ما عرفتوش علاش ساد، ديما حال. ملي بغيت ندي عندو المراة عاد لقيتو ساد. لا مشي دار بالعاني اليوم. سلام الله يسلمك. ها. سلام نمشي الله. هكا، غديري سيريلاك وديري معاه، غنشري لك معاه كاع داك الشيء ونطحنو لك ونديرو لك مع سيريلاك، وديري الحليب نيدو حتى هو، شوية الحلبه، ويتخلطوا، تعودي تاكليهم قبل ما تنعسي. هادشي قبل ما تنعسي تاكليه باش ملي تنعسي، ولكن خصك ترتاحي. شكون اللي عطاك هاد الوصفة؟ بينوها في الانستغرام ودرتها ولاقت ليا. وعطات المفعول ديالها؟ آه. حاولني، هاد الايام كنشوفك غلاطيتي اكثر من القياس. لا، دابا ما بقيت تندير حتى حاجه. انا بشحال هادي ما بقيت تندير حتى حاجه. شحال هادي هادشي مالك؟ درتو شحال هادي. أنا دابا نقول ما لك، بقيت تندير والو. الغلط توفقت ديالك والو. انت جاب معجزه، اللي غيشوفو غيقول معجزه، لان الفرق ما بين مالك ديال شحال هادي ومالك ولكن ديال هادشي دابا. تيغلط على الصح، ماشي بحال ال sirop والكينات وداك الشيء. شي هادشي بحال الجنجلان داك واحد ودانون. المحلب. اه، ما تمشيش انزكان. ندور فين زكان نشوفو شنو كاين هنا، نشوفو. آه، بغينا داك الشيء ديال البيصاره. من هذاك الشيء بلدي. نكمل ليك احبي، شحال هادي كنتي رقيقه، الرق ديالك بحال كتكمي الشقوفه، اما دابا تبارك الله. انا راه صريح، انا راه في المحكمة وقدام الرئيس عندك ديك الطوموبيل. خلعتيني، وتبقاش تخلعيني، راني مخلوعه. وكنقول ليه انا درت ولاني ما عارفش، مستعد للعقاب، لانني انا استغبيت، ما قريتش القانون والفصول. والله القسم ضربت جوج شدات، والله ما كنت داكشي، ما عرفتش كيفاش تدار. ماشي نيتي انني نخالف القانون ولا شي حاجه، راه دوزت الحبس، دوزت ما يكفي، ولكن راه والله ما كنت عارف انا دوك الجناح كيفاش تداروا، ما عرفتش، يمكن انا استغبيت، فهمتيني؟ ولكن النية ديالي ماشي نخالف القانون، انا كنموت على القانون. بس وقع بشوية مالك. شوفوا مع الليل انزكان كيف داير. هادشي اللي تعلم منه. مالك بقيت باغي لا طاليان ولا والو، غنكري غير شي كراج هنا ونولي نبيع التليفونات. دابا خاصني نقلب ليها على مول البيصاره في هاد البلاصة هادي. المرا ديالي اللي تشي هاد البيصاره خاصني نجبدها ليها من تحت الارض. ياك حبي؟ bien sûr، الحب ديالي اللي بيني وبينك حقيقي، ماشي شينو bon occasion، ما عندنا ما نديرو بيه. تخيلوا معايا مشينا لإنزكان، مالك باغا تاكل داكشي ديال الكرارس، داكشي الشعبي. لا لا، ماشي الكرارس حوانت، ماشي كرارس. لا بلاتي، قبيلة قبيلة مع بلاصة الطوموبيل وعيط عليا واحد من بعيد: ونزار وفينك طاليانيه؟ انا نقول لمالك هادي مازلت ما نزلت، واخا الليلة نزلت، ملي غتكوني معايا انا ما نتقبلش ديك نتصور معاك fan ديالك، ترى نبدا نقلب في الطبالي تماك، يجيو البوليس يدوني 48 ساعه. كون خليتك ناعس فضحتيني قبل، باقا ما كلت حتى حاجة وفضحتيني، باقا ما كنا حتى حاجة وفاضحنا. نقلبوا على شي مول المحلبه ندخلوا نقصيو عنده، انا راه ما يدينيش النعاس لما كليت شي حاجه. من ندوزو ناكل. درت الشفنج في عقلي. خليتنا ناكل فما كدير شي فيديو كنتلاقاو شي حاجة خاصة. وياه. عرفتي اش غادي نديرو؟ تنساليو. غادي نمشيو عند شي مول المحلابه، نديرو شي مقيله فوق منا الزيتون. احنا لقينا واحد بلاصتي طوموبيل، كلشي عامر. انا ما كنبغيش نمشي للبلايص العامرين حيت مشهور، كنبغي نتفادى بنادم. يلا يلا سدي الطوموبيل سدي. هادي راه مدينة إنزكان، تحدى اي واحد يدير شي vlog في إنزكان. شوف الدنيا كي دايرة مع نصاصة الليل. قال لك في واحد البلاصة كاينه تماك. حبي، توحشتي هاد الاجواء ديال المغرب؟ توحشت وما حبيت. هادشي راه ما تلقايش في الطاليان، impossible ما توحشيش هاد الاجواء. تكون ما توحشتش غنجي، راه بما اني جيت راه توحشت. نمشيو نحبي الكراس، فينا الجوع. فينا الجوع نبيل، راه حليتو. ما يمكنش حتى شي واحد. تاكلوا داك الشيء في الطوموبيل. صافي صافي. هاداش غادي دير؟ سيروا غير عند هادو حدا الاقواس. عندك ضربي شي واحد. انا قلتها لكم قبيلة. دار الله ما هبطناش كنا. سمعيني، راهم الاقواس هما هادوك اللي كندوي لك عليهم. ماشي بانوا لي شي وحدين بحال اللي يمكن القدام. راه هو لقينا واحد. تعب بلاتي حتى نفطروا تضربينا تفطروا هنا في الطوموبيل. تضرب في الطوموبيل ولا تخرج للكرسي؟ نجلسوا برا يضربنا البرد. الطوموبيل حدانا، لا جا شي حد نزيدو. احنا ريحنا قدام واحد البلاصة. هذه هي انزكان دابا. هذه هي انزكان. وهذا المحطة ديالو. هذه المحطة ديال دابا انزكان. من نبغي نجي عندك. شوفي قدامك طاكسي، قدامك كار. انزكان وطراس تيجيب طراس طاكسي. غادي وكنتعلم. سخونة حبي سخونة. وخليها تيجي. اتاي عنده ولا قولي اتاي. بغيتي اتاي ولا قهوة؟ اتاي. انا في انزكان في اكادير المناخ ديالها مزيان، كتحسي بها بالراحة. منارة مول ياك؟ هذه صحراء مول. صحراء مول. حنا اصحاب الجالية المغربية ملي كنجيو للمغرب الفرحة كتكمل ملي كنشوفوا والدينا وكنشوفوا عائلاتنا وكنشوفوا الاجواء ديال الماروكان. ها انتم كتشوفوا، انا راه ما نقدرش نسمي راسي تغديت الا ما شفتش انا البطبوط وما شفتش انا المسمن والحلوه المغربية ديال الفقاس، ولا ما كانتش كيكة ديال التفاح واتاي الشعبي التقليدي. اما نسميش اخويا راسي جيت للبلاد. والمراة ديالي راكم عارفينها من الجالية المغربية المقيمه بالديار الايطالية، والزوجة ديالي راه العالم كامل عارفه واخدها طاليانيه. ولكن الحمد لله حنا عانينا وفي الاخر ربي عوضني بهاد المراة. هذه هي المراة اللي كنت كنحلم بها في الطفولة ديالي ملي كنت كنقرا في ال lycée. اقسم بالله العلي العظيم اللي كنت كنحلم انا مراة يكون فيها هاد المواصفات ويكون عندها ولد تبارك الله intelligent. الحمد لله ربي حقق لي هذا الحلم.